السلام عليكم خواتاتي، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو شوية مختلف على الفيديوهات الاخرى. بالمناسبة ديال عيد المولد النبوي الشريف ما كنديروش زعما كنديروا غير الاذكار ونكثروا من الصلاة والصلاة على رسول الله، كنديروا فيه صلاة الرحم. بغيت اليوم نشارك معكم واحد الفكرة بالنسبة كل واحد راه عنده يعني مريض، حتى الا ما كانش عنده مريض من العائلة ديالو، يعني الوالدين ديالو او الوالدين ديال الزوج ديالو او شي حاجة، غادي يكون جار. هذا بغيت نشارك معكم هذا الاقتراح يعني في هذه المناسبة ديال عيد المولد النبوي الشريف، يعني حتى حنا ندير واحد المبادرة مع داك المريض اللي عندنا، غادي نديو له شوية تاكنتا ولا سلو. عندنا هنايا سلو، ها هو تما كنعرفوا اقتراح اللي ها هو هنا بركوكش، ها هو بركوكش، ها هو بركوكش. ندور الكاميرا، هذا بركوكش، ها هو. نديو لهم بركوكش، نديو لهم التاكنتا. انا هادي عندي الزميطه، كاين اللي يقولها الطمينه، كاين اللي كيقولها التاكنتا، حنا كنقولوها التاكنتا، كنديروها بالاغلبيه باللوز باش كتكون فيها الفوائد. عندنا هذا سلو، ها هو. وكنعرفوا ان المريض كاين بزاف اللي مريض ما ياكلش الخبز المالح، يعني نعجنوا واحد الخبيزه ديال الشعير، شوفوا تكون مسوسه. الا كان الانسان ياكل المسوس تكون مسوسه، الا كان الانسان ما عندوش مشكل مع الملح هذا يطيب خبيزات هكذا جوج ولا، باش كنعرفوا ان الطبيب كيعطيوهم الاكل وداكشي، ولكن حنا ماذا بينا حنا اللي في هذه المناسبة، يعني حنا ماشي نديرو تجمعات بيناتنا ونسمحوا في داك المريض، لا نطيبوا ونديرو حتى حنا نوجدوها. واقتراح الاول خبز، الا كان الانسان ما عندوش مشكل مع الملح خبز عادي، ولا كان الانسان ياكل المسوس نديرو له خبز المسوس، كلشي فيه الاجر بهذه المناسبة. هذا الخبز هو هذا ديال الشعير، ها هو خفيف جا زوين. حتى من بعد غادي نشارك معكم الوصفة، جا خفيف وجا احمر. هذا ديال الشعير بوحديتو، الشعير شوية. هذا عندنا شي بيضات بلديين حتى هما نزيدوهم، هما هادو، ها هما بيضات بلديين، واخا نديرو غير 4 ديال البيضات بلديين نديوهم لهم. نديو لهم سلو، هو هذا بهاد المناسبة ديال عيد المولد النبوي الشريف. اش اخر، نديو لهم واحد شوية ديال اللوز، كاع نشريو حنايا كاع 10 دراهم ديال اللوز مزيانه، 10 دراهم يعطيك يمكن تكون اكثر من هذا الشيء. وهذا سلو، هذا اللوز، هذا البيض البلدي، هذا الخبز، شنو اخر، بركوكش هو هذا. نديو الماء، ما نساوش الماء، الماء المعدني حتى هو، ونمشيو معدني هو هذا حتى هو نديوه معاهم، او نديو هذا. بركوكش هو اللي عليه العمدة في هاد الفيديو هذا، يعني اللي عندها الوالدين ديالها او اختها او جارتها او عجوجتها، او نديروا مبادرة ونفرحوا معاهم بهاد المناسبة، ماشي نتجمعوا حنايا بوحدينا ونخليو اللي مريض، نديو لهم نفرحوا معاهم. يا ريت وكان كنت نقدر ندير حتى انا هاد المبادرة هادي. احنا عندنا هنايا في المنطقة الشرقية كنديروا تاكنتا، هذه اللي درتها حيت غادي خاصنا نديروها اللي مريض، نكثروا فيها اللوز مع شوية ديال الكركاع مع شوية ديال زيت الزيتون صافي. هنايا هذا بركوكش، ها ما نكثروش ليدام، ما نكثروش الناس اللي مرض. كنت سبقت في الفيديو اللي سبق من هذا الفيديو راني نديرو بلا مونتاج، سبقت في الفيديو اللي قبل من هذا درت لكم الوصفة ديالو، رجع بنين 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 صراحة. ها هو شوفوا تبارك الله. اليوم في التلفازه كاين واحد السهرة ديال المولد النبوي الشريف، يعني المدائح نبوية وداكشي، غادي نتفرجوا ان شاء الله. وهذا حبيت، هذا هو سلو نديرو في الغرفيه، ومن بعد نديرو في شي supérette، كلشي نديرو في ال supérette ونديوه للناس اللي مرض، الوالدين ديالنا. انا صراحة عندي والده ديالي في الطبيب. واخا بعيدة عليا وداك الشيء راني كنوجد لها، نوجد لها بركوكش. عزيز عليها بركوكش. هنايا عزيز عليها، هنايا ما درتش الزميطه او تاع قنته، وعزيز عليها البيض البلدي، عزيز عليها شوية ديال اللوز. هنايا الخبز ديال الزرع مسوس. انا كنوجد كلشي هادشي الوالدة ديالي، نطلب معاكم تدعيو معاها، مريضه مسكينه، الله يشافيها ويشافي الجميع. وهذا سلو، هذا سلو، وهذا هذا الماء المعدني، ونديو هكا الا كان نديو الزيف باش يمسحوا، ولا كلينيكس ولا شي حاجة. وما نساوش نديو عاوده شوية ديال banane او هذا كلشي غادي نوجدو الوالدة ديالي، واخا راني بعيدة كنوجد لها بالنية. قالك النية افضل من العمل. كان ندي مع حتى دانون حتى هو نديه لها. ونتمنى اللي عنده الوالدين ديالو صحاح ماشي في الطبيب يديروا هذا الشيء، الا كانت عجوزتها او جارتها او خالتها او المسلم، انما المؤمنون اخوه. نتمنى باش البيض نسلقوه، ضروري نسلقوه، او نسلقوه من الاحسن. عندي هنايا البيض مسلوق، ما نقشروش حتى لتمايا. وهذا الشيء ما كان، ونجلسوا معاهم ونفرحوا معاهم ونحسوهم، ما نديروش الجمعيات بوحدينا. واللي دار شي اجر داروا لله سبحانه. يعني افكار بسيطة جدا. شحال كاع هنا 10 دراهم ديال اللوز. الخبز هذا معجون في الدار، هذا الخبز جا ناجح الاخوات. غادي نفتح عليكم من الوسط تشوفوا، بلا ما نفتح غادي نفتح وحده، نفتح هذه. نجيب السكين. هذا الفيديو راه درته بلا مونتاج، ما غادي ندير لا مونتاج لا والو. بسم الله على بركته. وما نكثروش الملحة. الخبز جانا تاع الزرع. الا كان الوالدة ديالي كتاكل مسوس، خصنا نديرها مسوس للانسان. هذا هما الافكار اللي شاركت معكم اليوم. و طمينه او تاكنتا هي هذه. كاين اللي كيدير الزميطه، كاين اللي كيدير تاكنتا، هي هذه. ها هي انت اختي ولا اخي، ولا الا كان عندكم واحد مريض في الدار نكونوا هكذا. واخا واحد اللي يدير اليوم، الاخر الاسبوع كامل كل واحد يدير حقه. هانتوما نديروا هذه التاكنتا او الطمينه. وبركوكش هو هذا، ها بركوكش جا رائع. عرفتي بركوكش كنبغي ناكلو كل يوم. ها هو بركوكش. ما نكثرش الملحة، ما نكثروش الدهون للناس اللي مرض. وحتى والله يشافي الجميع يا ربي، امين. الله يشافي الوالدة ديالي والله يشافي الجميع. وحتى اللي ماشي مرض الله ينجيكم من الامراض، يدير لجيرانو، او حتى الا ما كانش جيرانو تجي واحد الفكرة ويديرها، يمشي هكا يمشي للطبيب، غادي يلقى الناس اللي محرومين من هاد الزيارات اللي فيها الاكلات. هكا نتعاونوا، لحقاش نتعاونوا كل واحد يوجد مرة، ماشي دائما باش ما يكونش الدرك على واحد. يعني دائما داك اللي كيكون مقابل المريض هو اللي يدير. يعني كل مرة نديروا كل واحد، خصوصا في هذه المناسبة ديال عيد المولد النبوي. نتمنى اخواتي باش هاد الذكرى نحيوه مع الناس اللي مرض، او حتى الناس اللي في كربه اخرى. وهذا هو المشاركة ديال هذا الفيديو. ان شاء الله تكون عجبتكم هذه الفكرة. شكرا لكم على المشاركة. هادشي كلشي نديروه في السوبيره ونديوه معنا. شكرا على المتابعة، الى اللقاء. نتمنى يكون هذا الاقتراح وهذه الفكرة عجبتكم. شكرا.